السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله وبعد ما حطيت المنشور في المنتدى قلت لكم اشنو نحط لكم، فبزاف جاوت التعاليق على الكرواسه. فاليوم غادي نحطها لكم ومن بعد ان شاء الله ننزل لكم الوصفات الاخرين. غادي نحط لكم هاد الكرواسه اللي تجي ناجحه البنات بواحد العجين اللي تيجي هكا سهل وبسيط وما تيحتاجش للدليك، ما تيحتاجش المقادير بزاف وبدون عجين مورق. وناجحه 100% هكا للمبتدئات. فقبل ما ندوزو المقادير وطريقه التحضير ما تنساوش البنات تدعموني بلايك وبارطاج وتفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، غادي يكون عامر بالاسرار. غادي نعطيكم السر باش تجيكم الكرواسه مجهبه. فبالنسبه للمقادير كيف ما قلت لكم غادي يكونوا بساط وباللي متوفر عندنا في الدار. فغادي نحتاجوا الكاس ونص نتاع الماء دافي. انني ما خدمتش الحليب يعني اقتصادي حتى الحد، وباللي متوفر عندك في دارك فما كاينش لاش زعما ما توجديهاش لوليداتك. فغادي نحتاجو كيف ما قلت لكم كاس ونص نتاع الماء دافي، غادي نحتاجو نص كاس نتاع الزيت النباتيه، 2 معالق كبار نتاع الخميره الفوريه، 2 معالق كبار نتاع الخل. فبالنسبه للكيسان باش عبرت هما الكيسان تاعي، عندكم الكيسان العنبه فعبروا بالكيسان العنبه ماشي مشكل. غادي نحتاجو 2 معالق كبار نتاع سكر سنيده. ما نزيدوش عليهم البنات، الا زدتوا عليهم فما تنجحش معكم العجينه وتجي مدقصه الصراحه. غادي نحتاجو الشاصيه نتاع الفاني، اللي ما عندهمش الشاصيه تاع الفاني فممكن تستغناو عليها، واللي عندهم وتيبغيو ديك النكهه زوينه فممكن تضيفوا جوج ما تضيفوش غير وحده. غادي نحتاجو الطحين. بالنسبه للطحين فتيبقى على حسب الخليط. هنايا عندي الطحين مغربل وخاص بالحلويات، فضروري لنجاح اي مخبوزات من الطحين يكون من نوعيه الجيده البنات. فبزاف البنات ما تنجحوش معهم الوصفات وتصحابهم واش من الوصفه اللي تتكون من عند صاحبه القناه. لا، راه الطحين راه تيلعب دور مهم البنات. غادي نضيف الملحه كيف ما شفتوا، انا ما ضفتها حتى ضفت الطحين عاد ضفت الملحه. وتنبدا نجمع بالطحين تاعي حتى تيتجمع ليا العجين. فتقريبا تتهز 5 الكيسان. العجين تيكون مرخوف باش يجيكم ناجح ولكن ما تيكونش تلصق في اليدين. تنديرو في زليفه وندهنها مزيان بزويته ونغطيها ونخليها تخمر حتى يضاعف الحجم تاعها. تندوز لهنا عندي 200 غرام تاع الزبده مارغرين هي باش خدمت. 5 دراهم تدير يعني راه رخيصه بزاف. تناخد منها 200 غرام وتندوبها. العجين تاعي خمر مزيان، فانا شعلت الفران الصراحه الجو برد. شعلت الفران حتى سخن وطفيتو ودخلت زليفه نتاعتي وخليتها حتى تضاعف الحجم تاعها، وهكا تنقص من الوقت باش ما نبقاش هكا واقفه بزاف. فتنقص من الوقت تنشعل الفران تنخمر فيه ونوض بحالي. فاني تناخد زليفه تندير فيها شويه تاع النشا وتندير فيها نص باكيه الخميره حمراء. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش النشا ولا الخماره حمراء فما ديروش هاد، ما ديروهاش لغيوها فتجي نفس النتيجه. اللي عنده يديرها واللي ما عندوش بلاش. من نوقفوش الحركه الصراحه او لا نوقفوا المحرات على شي حاجه، لا. صافي تناخد العجين تاعي تنخرج منه الهواء وتنقسمه على 8 الكرات. بغيتو تقسموه على 10 قسموه، بغيتو تقسموه على كتر قسموه. فكل ما قسمتوه على كويرات صغورين ودرتو بزاف كل ما تيجيكم العجين مورق بزاف وفيه الفييطاج. تنبقى نشكل في دوك الكويرات نتاوعي. العجين كيف ما تشوفوا انا تنخدم بيديا، ما دانا ما والو وما تلصقش في يديا. فهذا هو السر نتاع العجين. غادي تجمعوه يكون مرخوف ولكن ما تيلصقش، تيجي مطاطي وما تيلصقش في اليدين. فهاد العجين هذا الا تبعتوا المقادير كيف ما عطيتهم لكم فراه ناجح 100%. وان شاء الله الا بغيتو هكا ولقيت الدعم في هذا الفيديو وبارطاجيته ان شاء الله وبغيتو نحط لكم هكا وصفات اخرين بحال الشنيك، بحال كرواسه مالحه ان شاء الله. فما عليكم غير تخليو لي في اسفل الفيديو وان شاء الله نحطها لكم. علاش لا؟ فتاهي تجي زوينه الصراحه مالحه. صافي تناخذ الكبيرات نتاوعي تنبدا باول كره فتنطلقها بالدلاك.
تنطلقها على شكل دائري. هنايا انا ما مسحكماش كيف ما تشوفوا البنات، فما تطلقوش ليا مزيان لان الكاميرا كانت محطوطه حدايا، فما لقيتش ليسباس بزاف. نتوما في الدار غادي تحكموا فيهم، تنطلقوهم هكا غير واحد شويه، ماشي تنطلقوهم تاني حتى تيوليو شفافين، فراه غادي يعذبوكم في الخدمه. تنطلقوا الدوائر نتاوعنا الثمانيه حتى تنساليوهم، تنستعن هكا بالطحين. وكيف ما تتشوفوا العجين راه تيمشي معايا وتخدم كيف ما بغيت، واخا ما مدلوكش تيجي ناجح. يعني تتنوضي حتى اخر لحظه وتتخلطيها ودخليها الفران تخدم، وانتي بديتي في الكرواسه تاعك ما تاخذش وقت كتير. تناخد اول دائره نتاعي خدمتها ندير فيها شويه نتاع النشا مخلط مع القميره الحمراء وثلاثه المعالق تقريبا تاع الزبده مارغرين مذوبه، وتنحط فوقها الدائره الاخرى وتنحاول نقاد لها الحواف نتاعها باش يجيو كلهم قد قد. الا كانت شي حاجه خارجه تاع العجين تندخلها، وإلا كان هكا شي حاجه شي عجين صغير تنحاول نجبدو باش تيجيني قدو قد الاخر. فالعجين مطاطي تيساعدكم مزيان تخدموه، يا اما تصغروه هكا الا كان خارج على العجينه او لا تكبروه فتيمشي كيف ما بغيتو. تنبقى بنفس الطريقه تندير الدوائر تاوعي، ترش نشا والخميره وتندير الزبده حتى تنسالي، تندخلها 15 دقيقه للثلاجه باش تساعدني نطلقها بالدلاك وما تبقاش تتزلق ليا ديك الزبده. الا ما دخلتش 15 دقيقه للثلاجه، منين تجيو تطلقوها فتيبقاو دوك الورقات تيهربوا لكم على بعضياتهم الا كانت الزبده دايبه. من بعد نطلقها فكيف ما تشوفوا العجين ما تيلصق ما والو، وتنطلقها مزيان ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه في القياس. وتنبدا نقطع بالموس. انني درتي الموس، نتوما عندكم الجراره نتاع البيتزا فخدموا بها تجي افضل هكا وتتسربيكم في الخدمه. تنقسمها على 4 ومن بعد 4 تنعاود نقسم على 2 ومن بعد 2 تنعاود نقسم. فانا هنايا درت 16 قطعه، نتوما بغيتو تنقصوا نقصوا تيبقى على الحجم اللي بغيتوه نتاع الكرواسه تاعكم. فمن الافضل ديروها هكا بحالي 16 قطعه تجي متيحفه وزوينه. تنوزع الشكلاط كيف ما شفتوا ولدي تيعاوني زعما وتنقطع الجوانب تاع الكرواسه وتنبدا تنجرهم كيف ما تشوفوا تنجرهم للجنب. علاش؟ باش تعطوني واحد الكرويصه اللي زوينه وتجيني بحال الهلال. هانتوما تشوفوا تنجر دوك الجنيبات وتنبدا تنلوي. منين تنجي الاخر تاع المثلث تنضغط عليه باش ما تيبقاش العجين غليظ ويتحل ليا في الفران. تنطرقو مزيان بيديا داك المثلث الاخراني وتنلصق. صافي تتجمع الكرواسه نتاعي وتنحطها في الطاوه. فبالنسبه للشوكولاط انا خدمت باللي موجود هنايا، لقيت عندي الشوكولاط العادي هو اللي عندي فما وقفتش المحرات خدمت به. نتوما عندكم الشوكولاط نتاع الكرواسه فتيبقى من طبيعه الحال افضل وتيجي احسن في هاد الكرواسات. ما عندكمش خدموا بالكوفيتير، خدموا بالشوكولاط نتاع الدهن، خدموا باي حاجه عندكم في الدار. يعني ماشي تقولوا لا ما عنديش صافي نوقف. تنبقى حتى تنسالي الكرواسه نتاعي. كيف ما تتشوفوا كل ما كان المثلث طويل كل ما تيجوني دوك الفيطاج باينين ودوك التنيات باينين هكا وزوينين. فتنديرها في الطوادي انا بالزبده، ممكن نتوما دهنوها غير بالزيت وتندخلها للفران حتى تتخمر. الا ما دخلتوهاش للفران البنات فتاخذ ساعه ونص تقريبا، الا كان الجو بارد تاخذ ساعه ونص باش تخمر. فانا دخلتها خدات مني ما كايناش نص ساعه وخمرت. ومن بعد تناخدها باش يجيكم داك اللوين مذهب وزوين. فتندهنها بصفر البيض، بصفر البيض مخلط مع شويه نتاع القهوه سريعه الذوبان. اولا ممكن ديروا معاها الا ما عندكمش قهوه سريعه الذوبان ممكن ديروا البودره الكاكاو حتى هي تعطي نفس النتيجه. كيف ما تشوفوا اللوين تاع الكرواسه تيجي مذهب باقي كاع ما دخلت للفران، فتتبان بحال اللي طايبه ومذهبه وزوينه. فتتبان افضل البنات هكا من الكاميرا. عندي هنايا تتبان مذهبه. صافي تندهنها ما تنوركش عليها باش ما
باش ما تهبطش ليا، وما دوزوش ليها البنات الخميره. الا دوزتو ليها الخميره وخليتوها تخمر بزاف راه تدخلوها للفران وتطفص. صافي منين تندهنها تندخلها للفران تيكون مشعول من قبل، تنشعل عليها لتحت وتنجهدو تنبسعها من العافيه باش هكا تحل وتيجي فيها داك الفيتاج. تنخليها تطيب من التحت وتنشعل عليها الفوق باش تاخد اللوين المديهب، وتنخرجها تندهنها بشويه الناباج اولا العسل وتنزينها بشويه كاوكاو محمر ومهرمش. فالبنات الا عجبكم الاقتراح نتاع اليوم ما تنساوش تدعموني بلايك وبارطاج وبالصحه والراحه.